بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم اخواني واخواتي، اخوكم محمد صالح، شركة الاتحاد العقارية في تركيا، سكاريا واسطنبول. كما عودناكم ان شاء الله دائما اقدم لكم افضل عروض في سكاريا واسطنبول. اليوم عندي عرض شقة بجمهورية محلة، شقة درجة اولى، 3 غرف وصالة. هاي هنا عندنا المصعد، هاي مصعد البناية. الشقة طابق رابع، مصعد، تعتبر ثالث لأن الأرضي ما محسوب. وهاي مدخل الشقة، بسم الله ما شاء الله. طبعا الشقة للبيع مع الأثاث، والشقة للبيع العاجل، شقة درجة أولى ما تحتاج أي مصرف. الشقة جاهزة من الباب للمحراب، بسم الله ما شاء الله. هاي الصالة مالتها. طبعا الشقة 3 غرف وصالة، بالكونات عدد 3، حمامات عدد 2، مطبخ معزول. هذا البالكون الأول. طبعا هذا الشارع العام، الهولندي يصير على اليسار، والهولندي طبعا بظهر البناية. وهذا الشارع العام الثاني اللي هو بيه باصات سير ديفان. اطلالتها جميلة من كل الاتجاهات، بها 3 بالكونات، حديقة بارك أمام البناية، موقع راقي بعد، والكل تعرف جمهورية محلة. شقة 3 غرف وصالة، شقة للبيع، شقة درجة أولى. وهاي ما شاء الله هاي الصالة. الشقة للبيع مع الأثاث. هاي الصالة مالتها ما شاء الله كما موضح أمامكم، كما هي البيع مع الأثاث. الشقة ما تحتاج أي مصرف، جاهزة للسكن، كات ملكية، تحويل خلال يومين إن شاء الله بإذن الله. هذا الحولي مالها، ديلاب هنا موجود. هاي الحولي كما ذكرت. وهاي الغرفة الأولى. طبعا هاي الغرفة مسويها مجلس، طبعا ثانية هم بيها تلفزيون وقاعدة. هاي الغرفة الأولى. نتوجه للغرف الباقية. هاي هنا عندنا المطبخ ما شاء الله، مطبخ جديد طبعا مجدد. الشقة كلها مجددة ما تحتاج أي مصرف، والنظافة ما شاء الله فول. هاي قدامكم الشقة. هذا البالكون الثاني. Sakarya Başkanı'nı karşılıyor. Yeniden Refah Partisi. Sakarya'nın evladı. شقة جاهزة للسكن وما تحتاج أي مصرف. شقة دوار غاز، إطلالة جميلة، موقع راقي. هاي عندنا هنا المطبخ والبالكون الثاني. وهاي المطبخ ما شاء الله. شقة نظيفة هي وأهلها. شقة راقية ومداريها ومسكونة لشخصين فقط. هاي التواليت الشرقية مع مغسلة. نتوجه للغرفة الثانية. هاي غرفة نوم الثانية. هاي كما موضح أمامكم، هاي غرفة النوم الثانية. شقة درجة أولى. وهاي هنا عندنا الحمام والتواليت الغربي، أيضا مصفر وما يحتاج أي مصرف. المساحة 150 متر مربع، لأن الشقة واسعة، حتى الحمامات مالتهن واسعة، الغرف واسعة. وهاي هنا عندنا الغرفة الثالثة اللي هي هم غرفة نوم، تعتبر غرفتي النوم بها، والغرفة الثالثة مسويها مجلس ومطبخ معزول وصالة. هاي الغرفة الثالثة، وأيضا موجود بالكون. شقة مميزة، موقع راقي، تصلح للسكن وللاستثمار. فرصة للشخص اللي يريد يستثمرها أو يسكن بها. شقة ما تحتاج أي مصرف، ما شاء الله. شوف الشقة شقد واسعة. هذا المطبخ، عبرنا هناك غرفتين وحمام، وهاي تواليت، وهاي غرفة المجلس اللي سولفنا عليها، وهاي الصالة ما شاء الله مالتها. هاي الصالة، صالة درجة أولى، والشقة درجة أولى ومشمسة، وبيها 3 بالكونات. البالكونات تفتر دار مدار البناية. تفاصيل الشقة إن شاء الله أسفل الفيديو. تحياتي للجميع، أخوكم محمد صالح.